السلام عليكم، معكم سالم من اندرويد، واليوم جايب لكم فتح علبة HDMI Adapter. هاي هي العلبة. طبعا هاي العلبة اللي بوصلة ببطنها شلون تشغل الجهاز الاندرويد على الشاشة البلازما، يعني شلون راح تعرض من التليفون الشاشة البلازما عن طريق هاي الوصلة. هاي الوصلة هي من سامسونج. طبعا كل جهاز اكيد إله من الشركة مالته، يعني شلون نظام التليفون راح يخلي الشركة هي تسوي لها، يعني هاي الوصلة من الشركة تسويها على مود تشتغل على الجهاز. أنا طبعا جبتها للS3 لأن عندي جهاز S3. هاي هنا عندك معلومات عنها، طبعا هي إنجليزية. هاي هنا هم عندكم معلومات عنها. خلينا نفتحها. ما راح يجي وياها اي شي، بس هي عندك هنا الباكيت، وهنا دليل الاستخدام. هنا يعني شلون تربط، اذكر دليل الاستخدام، طبعا معلومات عنها. هذا هاي ورقة ما اعرف مال شنو. اللي يحب يريد يقراها. إذا وضحت. المهم هاي الوصلة منها عندك تشكل بالجهاز الاندرويد. هنا عندك HDMI تشكل بالHDMI. طبعا الHDMI انت لازم تكون مشتريها، لازم تكون عندك على مود تشتغل، على مود تقدر تربطها. هاي تربطها بالتلفزيون، تربطها بالجهاز الاندرويد. وهنا عندك منها الشاحن. بدون الشاحن ما راح تشتغل، لازم شاحن، يعني مثل المغذي لازم تشتغل الشاحن، يعني مشكلة بالكهرباء. هاي الوصلة هناك معلومات عنها. هاي من سامسونج، وهنا HDMI، وهنا هم HL. وطبعا راح انزل بعد فيديو ثاني طريقة التشغيل، يعني الاستخدام شلون تربطها بالتلفزيون وبالموبايل، وطريقة العرض. انتظروني، يعني عن قريب راح انزل فيديو عنها. في نهاية الفيديو لا تنسون لايك، سبسكرايب، شير، كومنت. كان معكم سالم، مع السلامة.